عمر العسري اونتربرونور في الدومين ديال الكافي. ما كرهناش عمر تعطينا ثلاثه ديال الحوايج سلبيين في هذا لو سيكتور باش شي شخص يتلونسا في الكافي. واش خاصو شي ديبلوم ولا شي سيرتيفيكاسيون؟ نهضروا على ان كابيتال دو شحال باش الواحد يقدر يتلونسا في هادشي اللي كتهضر عليه. سا سباس القهوه منين كتجي حتى كتوصلنا لاطاس ديالنا كيفاش كدور. الكافي فير كيطلع هنايا في ستوكا ابخي كيهبط في هاد لو طومبور، تاع طومبور روتاتي. حبس قبل ما نبداو هاد لا فيديو بغيت نشرح لكم الكونسيبت. غادي نتلاقاو بمقاولين في المغرب، الدراري اللي كنعرفوا واللي ما كنعرفوش، باش نبريزونطيو لكم لي بروجي ونقربوكم من المقاوله، كيفاش بنادم كيتحارب، كيفاش بنادم كيجيب فلوس، كيفاش بنادم كيخدم. ان شاء الله هاد لا سيري غادي نحاولوا نلوحوا خطره خطره دي زيبيزود باش كلشي يستافد. اليوم ان شاء الله اول فلوغ غادي نقدموا لكم واحد البيزنس ديال واحد الصديق ديالي 5 سنين هو كيخدم فيه، هو القهوه. كيستورد القهوه، غنشوفوا القهوه منين كتجي، كيفاش كتوصل لينا للطاسه ديالنا باش نشربوها. هاد الدري كيبيع ويشري فيها مده معينه، وصديق ديالي كما قلت لكم غنمشيو وغنحاولوا نقربوكم من هاد البيزنس. الناس اللي انتريسي بالبيع والشراء ديال القهوه اليوم غادي توضح لكم الصوره ان شاء الله. تشيك نتلاقاو مع مقاول كل نهار ستوري، كل نهار نعيشو دراما بلا ما نحسو بموري. كاع اللي باغي النولج ماني كاش وغلوري، هي العبره هنايا الفاكس اللي كتفي ستوري. اوكي باغي انا نعيش لافي، باغي كونت نقوفل في التقيه وشد الفايب ويتعزيز نوفل، حيت مطراصه الحياه كل نهار تجربه، كل نهار تعمل فايده على اللي باغي الهيبه. حنا قدام المقر ديالو، ندخلوا نشوفوا شنو طاري ان شاء الله. السلام عليكم، اش كيداير؟ انا وفاء بخير. بريزونطي لنا البيزنس. سي عمر العسري اونتربرونور في الدومين ديال الكافي. غيبريزونطي لنا ان شاء الله البيزنس ديالو ونشوفوا كومون سا سباس والناس كاملين غيستافدوا معاه. معكم عمر العسري entrepreneur. Je suis dans le business du café منذ دابا شي 5 سنين. L'activité ديالنا elle consiste à importer et acheter localement du café vert. هاد لو كافي اللي on le torréfie وكنبيعوه اون فلاك. اجو معايا نوريك. بغينا نعرفوا القهوه كيفاش كتوصل للطاسه ديالنا. دابا شرح لينا هاد الخيش وداكشي شنو هو. دونك اول حاجه خصك تعرف على القهوه انها كتجي سو بليزيور اوريجين. Il y a deux grandes familles de القهوه كاين les arabica et les robusta. حنا les marocains on a une autre préférence pour les robusta. هو قاصحه qui a beaucoup de caféine, pas très aromé mais اللي كنبيعو. هادشي اللي كتشوف هنا سي plusieurs origines. جينيرال شنو كاين؟ كاين مثلا دي زوريجين ازياتيك بحال الاندونيزي، بحال الفيتنام، بحال الهند. دي زوريجين افريكان بحال لوغندا، بحال لا غيني، بحال الطوغو. وكاين بزاف. كاين دي زوريجين اوسي لاتين ماشي دي زارابيكا. داكور. دابا الثمن ديال القهوه كيتبدل سيلون منين جايه سيلون لو فامي. جينيرالمون لي زارابيكا كيكونوا اغلى من لي روبوستا، ولكن عاوتاني سيلون لي زوريجين كما قلنا. داكور. القهوه ملي كتجي من برا كتجي سو فورم دو كافي فير. كافي فير هو هذا. دونك هذا سي ا كوا ريسومبل ا كافي فير. سي ان كافي اللي مازال ما طايبش، كي ني با طوريفي، ما محمش. دونك هاد لا ماشين جوستومون لو بوت ديالها انها الغوتي هاد لو كافي هذا كترجعو ان كافي كي طوريفي. هادي كلها هاد لا ماشين كامله هذا سي ان كونفاير ديال الله هاو تما. واجوا معايا نشرح لكم. الكافي فير كيطلع هنايا ستوكا ابخي كيهبط في هاد لو طومبور، تاع طومبور روتاتي. هاد لو طومبور كيطيب القهوه. هاد لا ماشين elle est dite par induction، يعني كطيب غير باغ لير شو. كاين ان بولور ديال كطيب من بعد سويغون واحد لاكور ديال لا طوريفاكسيون كطيح القهوه هنا كتبرد. يا دي مونتور اللي كيبردو او ميم طون كتقابلو لو كافي فير كندوزو ان كافي كي طوريفي. عمر بريزونطنو غلوبالمون. دابا الناس اللي كيتفرجوا كاينين شي دراري يقدروا يكونوا انتريس، كيشوفوا القهوه كتستهلك،
كيشوفوا القهاوي خدامين بغاو يعرفوا هاد ليكو سيستيم كيفاش داير. انت بريزونتي لينا كومون سا سباس القهوه منين كتجي حتى كتوصلنا لاطاس ديالنا كيفاش كدور. Pour résumer شويه دو بروسيس القهوه جينيرالمون كتربى ب سكون ابيل دي بي اللي عندهم ان كليما تروبيكال يعني بحال قلتي الوسط ديال العالم دونك بارطون من لامريك لو كونتينون دامريك عندك لو بريزيل لو نيكاراغوا لو بي اللي كاين تما الهندوراس في لافريك عندك تو لاكس ديال لو سكوربيون اونتر مثلا لا غيني توغو لوغندا لا تنزاني وفي لازي الاندونيزي فيتنام لاند شويه لا شين يكونسوم او ميم لور كافي. هاد القهوه هادي كتجي اون طونك كافي فير. كاين ان اوت كافي اللي كيكون داخل طوريفي كيكون اونبالي هما لي مارك لا فورم اللي كتدخل بها سي عمر شنو دونك كاينين دو فورم سوا كيكون ان ميلونج ديجا براندي كيدخل ديجا مقاد في لومبالاج ديال بحال الشكل ديال لافازا سون سيتي لي مارك بحال الشكل ديال لي مارك اللي كيدخلوا من برا اولا كيدخل اون طونك ماتيير بروت. لا ماتيير بروت هو لو كافي فير اللي وريتكم توطالور. هذاك لو كافي كيجي دي ساك دو جو جينيرالمون دو 60 كيلو. هذاك لو كافي اون فوا كيجي il est torréfié puis كنديرو بنو دي ميلونج puis il est conditionné sous forme de kilos ou de 5 kilos, ça dépend de l'utilisation ديالو. دونك كيجي كافي فير سوا جو سوا كيجي ديجا واجد كافي طوريفي واجد. Exactement. دابا انت عمر في لاشين ديال القهوه فين كتسيتوي؟ واش انت كروسيست واش خدام في البي تو بي كتخدم مع شركات شركه لشركه واش كتبيع ديريكتومون للزبناء الاخرين؟ دونك كنجيبو قهوه خضراء من برا. هاد القهوه سوا اون لا روفون اون ليطا يعني كنعاودو نبيعوها كوم كافي فير خضراء بالنسبه لي كليون اللي عندهم لو تيروفاكتور ديالو اولا كنطوريفيوه حنايا لا ماشين ديالنا. Après, une fois que le café il est torréfié, soit il est revendu en vrac, les mêmes sacs de jus de 50 kg à des clients, les moments qui leur mélange, soit on fait nos mélanges pour nos clients et on conditionne. سي كلير سي تو افي كلير. باش تبدا تجيب مثلا اون ماشين امبورتي كنهضروا على ان كابيتال دو شحال باش الواحد يقدر يتلونسا في هادشي اللي كتهضر عليه. Je pense sincèrement qu'avant de créer une machine importée, il faut déjà avoir une petite part de marché. بزاف ديال الناس اللي كيبداو كاع ما كيبداو بالماشين وكاع ما كيبداو بالامبورطاسيون. انا بيرسونيلمون ملي بديت كندير دو بي تو enfin on va dire بي تو بي ملي كنت كنبيع لي سي اش ار كافي اوتيل ريستورون. دونك انا جاشتي دو كافي لوكالمون جو لو طوريفي لوكالمون كنت كنقاد لومبالاج ديالي وكنبيع للقهاوي. دونك سي ما بروميير اكسبيريونس في لو كافي اي سي اون اكسبيريونس تري انتريسون. بشحال بديتي ديال الفلوس؟ شحال كان عندك؟ اللي غيخص فريمون باش تبدا سي لو بروميير اوبستاك كيكون لومبالاج حيت كيكونوا في دي كونتيتي مينيموم كيكونوا خاصك هادشي في البي تو سي. هادشي في البي تو سي باش تكون عندك المارك ديالك اولا غتبدا الماركه لا مارك ديال شي واحد دونك تدخل اون اوتر مارك اللي كتكون ديجا براندي وانت غتبيعها. الا بغيتي اون مارك ديالك على حسب لو فورنيسور اللي غتعامل معاه في لومبالاج ولكن جينيرالمون لومبالاج كيتقام اونتر 20000 و 30000 درهم تقدر تبدا. القهوه اللي غتعمر وسط ديك لومبالاج شحال دير لك الفلوس؟ الا بغيت دابا حنا كنهضروا على بيزنس باش تبيع القهاوي سي بيان اكزاكتومون باش تدور القهوه ديالك تلقاها في القهاوي تفرق ليهم وتخلص. اكزاكتومون دونك هذيك الساعه كيبقى ان فون دو رولمون يعني انت على حسب لي كليون حيت بلو تا دو كليون بلو تو ا بوزوان دو كافي اي بلو طون لونكور كيكبر معاهم سكي نورمال. دابا هو البيزنس داير على الكريدي عمر. دابا قهوه فاش كتعطيه القهوه ما كيخلصكش كاش. سا ديبون كاين الكليون اللي كيخلصوا كاين لي كليون اللي كيقولوا في السوق حنا حطه بحطه يعني كتحط لي بازومب 6 كيلو وما كتخلص فيها حتى كتحط لي لا دوزيام. دونك مي اون ميم طون الا كان هذا الشاب اللي باغي يبدا الى سيريو حتى لي فورنيسور ديالو يقدروا يتثقوا فيه الا بدا خدام مزيان حتى هو يبو زعما افوار دي زونكور كليون و دي زونكور فورنيسور. دونك حنا كنهضروا على واحد 40000 درهم 50000 درهم يقدر يبدا مارك ديالو بالقهوه ويفرقها على القهاوي بلومبالاج ديالو ويتوكل على الله. سي بيان سا. دابا باش شي شخص يتلونسا في الكافي واش خاصو شي ديبلوم ولا شي سيرتيفيكاسيون ولا شي فورماسيون يديرها قبل باش يدخل للدومين ولا اي واحد يقدر يدير؟ بالنسبه للكافي ديجا فيو كو سي اون ماتيير اليمونتير اللي غيخص ضروري هو لونسون. C'est un produit alimentaire donc il faut une autorisation en ça pour pouvoir vendre avec le produit liquide. À dit de 1. D'autre part, pour la formation, personnellement, je formais sur internet, j'ai appris la torréfaction en ligne. Et aussi, j'ai appris de pas mal de maîtres torréfacteurs qui sont au Maghreb, et alhamdoulilah, avec qui on se partage pas mal d'informations, donc pas forcément une formation, mais ça serait bien. Il a de formation, c'est toujours bien d'apprendre.
Par la suite, effectivement, j'ai suivi des formations dans le côté barista. Certes, quand tu as une formation, c'est toujours avantageux, mais c'est pas primordial pour commencer le business. ما كرهناش عمر تعطينا ثلاثه ديال الحوايج سلبيين في هذا لو سيكتور و 3 شوز لي بوزيتيف في هذا لو سيكتور كيبانوا لك انت اون طون كونتربرونور في القهوه في المغرب. نبداو بالايجابي. دونك اول حاجه ايجابيه كتجينا انا بالنسبه لو كافي سي باسيونون. لو كافي سي اون فا دير اديكتيف، سي بحال لو شوكولا، سي ان تروك كي باسيونون. اكزاكتومون. دونك هادي ترافاي دون ان تروك كي باسيونون زوينه. ثاني حاجه سي دو ماس ماركت، سي ان تروك اللي بازام كونت تو اون كليونتيل الا كليان عيط لك مره سي ان برودوي كي سكونسوم اكزاكتومون دوام. اكزاكتومون ماشي بحال باغ اكزومبل جو سي با اون فواتور غتبيعها لان كليون مره واحده ولا لي موبيلي باغ اكزومبل. ثالث حاجه سي كو باقي فيه ما يدار في المغرب. اوني جو دي با سا زعما سي با بيجوراتيف، ولكن نو ان طون كو ماروكان اون اون نيت بريفيرونس بور لو تي بور لو كافي بزاف. دونك الكافي اوني حسب اخر الارقام on consomme 0,9 kg par tête par habitant par an. C'est un terrain fertile. Inch'Allah, حنايا les jeunes ou les jeunes اللي يبغيو يتلونسا في هذا الدومين يقدروا يزيدوا به مازال قدام. بالنسبه لي 3 sources négatives, je dirais la première c'est le côté informel ديال لا chose. Bon, ça ne concerne pas que القهوه, ولكن malheureusement القهوه c'est toujours un secteur اللي il est informel. الا تعاملتي مثلا مع القهاوي ماشي كلهم غتلقاهم ستركتوري. ثاني حاجه نيجاتيف c'est les encours ou bien sûr les risques d'impayés. Les risques ملي كنقولوا les encours automatiquement on parle de risque d'impayés. هنا كنهضروا على دي صوم كبار عمر على حسب كل واحد وجهده. بيان سور. ثالث حاجه اللي نيجاتيف هي ان مالوغوزمون عاوتاني لي كونيسونس اللي عندنا في القهوه في المغرب غير موارتينها. سي با بازي سور دي زيتود، سي با بازي سور اون سيونس. اسكي في كو مثلا غتهضر مع شي واحد قديم في الدومين ديال لا طوريفاكسيون ولا شي حاجه il a des choses اللي كيرسخهم في دماغه واللي بالنسبه ليه هما سي دي رياليتي واخا ماشي اللي تشوفهم ساينتيفيكمون اي سون با كوريكت. عمر ميرسي بوكو خويا الوقت ديالك خدينا لك منه. كنتمناو لك ان شاء الله كوراج وريوسيت. وانا عارفك مقاتل ما كنتش نقدر نبدا هاد لا سيري بلا ما نبدا بك. وانا عارف كيفاش كضرب تماره وعارف كومون تو جير تي تروك. الله يكمل عليك اخويا. وبغينا نانسبيريو الدراري تما كاع لي جون الله يسهل عليكم كاملين. اسيدو دو ترافاي انتيليجامون تفوكاليزيو على لاسبي كوميرسيال اللي تري امبورطون. حيت هو اللي كيخلي هو اللي كيدخل فلوس ان جينيرال الشركه. وبنادم يحاول يخدم انتيليجامون وكما قال سينو لو كوراج اي لا بيرسيفيرونس هما اللي كاين. سي عمر ميرسي بون كوراج. يلا سالينا هاد اللقاء الشيق مع الاخ والصديق عمر. كنتمنى اللي كتفرجوا الدراري كاملين تكونوا استفدتوا. كاين بزاف د العبار في هاد لا فيديو، ما كرهتكمش تخليو ليا في لي كومونتير شنو هما لي بيزنس اللي بغيتو تشوفوا ولا شنو هما الاشخاص اللي بغيتو تشوفوا. والدراري اللي عندهم لي بيزنس وبغاو يبانوا معانا غنخلي لكم لابواط ميل صيفطوا لينا نجيو لعندكم. الغرض من هادشي كامل هو نوضحوا الصوره ديال البيزنس الناس اللي كيقولوا واش نبدا ما نبداش من الاخر خصكم تبداو. تهلاو.